السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ رجعنا لكم فيديو جديد وبحلقه كلش مختلفة. شنو الاختلاف؟ انا اقول لكم اليوم الصيد سمك صحيح، بس الصيد بيمن؟ بالمصيادة. تعال قرب لي هنا. ضربتها ضربة براسه، يعني يبست. قبل لا ابدا التصوير ضربتها براسه، سمكة كلش حلوة شانقة. راح نروح نحاول نصيد لكم، صيدتها بالمصيادة. هاي اغرب طريقة راح تنزل على اليوتيوب. ابحث باليوتيوب غير هذا الفيديو ما راح تلقى، لان هاي الفيديو الاول او اعتقد فيديو يعني نازل الاول بالقنوات اللي تنشر صيد. خليكم يعني. صدتها براسها ضربة، لا جاي تشوفون الضربة هسه. شباب شلون يعني كلش حلوة هاي السمكة، بالراس جت. هسه اكو هواي موجود هناك، خليكم يعني. شباب هذا المكان اللي بيه سمك، تعال هذا المكان. شوف تعال، شوف تعال، شوف شوف ليش طالع. قرب عليه، قرب عليه، قرب عليه. ضربتها جوا من يمه. شباب تستهدف انت ولا تجي تصيدون هاي الطريقة، استهدف الرأس. تعال مش تعال. اقعد هنا، اقعد، اقعد حسيجي. انا لين قطعت بنص الطريق. قرب قرب شباب، راح ارمز دنيش الصغار. قرب حيل. ضربتهم ما اعتقد له، لان بس المساعدة شباب قامت تقطع. تعال تعال شوف دنيش. دنيش دنيش تعال قرب علي. دنيش شباب هم هواي. استنى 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 قدامك، صور صور. تعال شوف هاي الكبيرة. شباب راح نرمي دنيشة دنيش دنيش. الحتين شفت شلون طفران؟ شباب انا هنا انغدرت واسان قطعت وانا ما ضابطها. شباب من اول تصوير لي تقريبا قبل 5 ايام ما ضبطتها زين، فتقطعت. هذا الفيديو شباب اغرب فيديو تقريبا عندي، اغرب فيديو نزل بقناتي، لان ماكو هيج فيديو يصيد يعني بالمصيادة. بس اغلبية العالم تقول انت هاي من جيبك، لا والله العظيم شباب شوف دنيش دنيش. لا تشوفون دنيش. هذا دن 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 اي دن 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 كبار التصوير، خلنا اتقرب عليه. ثاني شباب هنا كلهم بهذا المكان، بهذا النهر. هنا بهذا المكان هنا يعني يتجمع دنيش. شباب ضربتها. اللهم صل على محمد. هاي الثانية شباب قرب عليه. اللهم صل على محمد. نفس تشبه ذيك. ضربتها نفس الراس. اللهم صل على محمد وآل محمد. شباب يعني طريقة كلش حلوة، بس هي بنفس الوقت صعبة، يعني انك تركز وبراسها وين. تقريبا صدنا اثنين، يعني اذا نبقى ما تصيد وايد، صرنا من الخمسة لهسانة. هسه شو اريدك؟ اريدك تشترك لنا بالقناة، بس اشتراك. صور هنا شوف، هنا شباب هي كانت وضربت. نعوف السمكة بهذا المكان ونروح المكان ثاني. شوف شوفوا ذن الزغار يعني كلش صغيرات وايد، هسه لو اضربهم اعتقد الوه من هنا. شوف شفت شلون لحت والله ذيك طلعت. تعال شباب هنا يعني الزهرات. تعال طبعا شباب والله العظيم هسه انتم مو حالفيني، اول مرة في حياتي اصيد سمك بالمصيدة، او اول مرة في حياتي انزل فيديو بالمصيدة. المغزى من هاي الفيديو بانه الطريقة كلش حلوة، يعني انت راح تتدمر مو ما تتدمر، بس طريقة كلش حلوة يعني توصل لك فكرة. اريدكم تشتركون بقناتي الثانية يوميات واحد فقير. خلينا اشتراك و like وكومنتات وكل شيء، خلينا نوصل 10,000 ونسكت القالب منتظر. ما توصل ما توصل، وينكم؟ اريد فزعتكم، خلينا نوصل 10,000 باسرع وقت. قولوا منتظر ما توصل ما توصل، ولا ابطل من اليوتيوب، لا تنشر. يعني اسوي لكم حلقة عن الحكي مال العالم، بس المهم خلونا نسوي الاجواء حلوة، يعني ما نبقى بغير موضوع. هسه شباب هذا السمك هنا، بس اريدكم تشتركوا قدامك، اريدكم تشتركونا بالقناة، واللي يشترك جديد يكتب لنا بالكومنتات انا مشترك جديد وعلى راسي كلكم. تعال هنا يحب اكثر شيء شباب، هنا يحب ينام بالقصب، هنا ينام بهاي الاماكن، يعني القصب بيها هواي، على مود يظن سلامتهم والمعيشة مالتهم بنفس الوقت. باو هنا هسه هنا جاي يتحرك هنا. هاي رقروقة، شلون رقروقة؟ هسه شنو شباب، يعني اريدكم بس تكسرون كلمة ذولا قالوا ترى ما توصل 10,000، ما توصل. اريدكم تشتركون بالقناة فضلا وليس امرا. حبيبي اذا كنت جديد على القناة واستوك طاب بالقناة وشايف وجه هذا اللي ما شبع من يمه، اريدك يعني تشترك لنا بالقناة فضلا على مود نكسر كلمتهم. هسه اذا باليوم 20 مشترك على شهر هم 1000، يعني زين اذا حسب، ترى مو زين بالرياضيات انا، اذا يعني دقيق. فاريدكم تشتركون وتكسرون كلمة ذولا قالوا منتظر بطل من اليوتيوب، فخليكم ويانا. هسه شباب شوفوا ذن السمكات الصغار، هذا كله هو. اللهم صل على محمد. ثلاثة شباب. لهنا ونقول لكم goodbye، انتظروا بالفيديو الجاي.